بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. واليوم حبيت أسوي وياكم الفطور، وفطورنا اليوم راح أسوي كبة على باقلة على شوربة، وهاي خير ونعمة من رب العالمين. هذه البرغل بعد ما ضفت له هاي البهارات والملح راح أخلطهم بهذا الشكل. هاني طبعا ما يعني الفيديو مو تعليمي وإنما روتيني، بس لازم واحد يظل يسولف وياكم. هنا بعد ما خلطت المتبلات هنا راح أخلطهم مع بعضهم بهاي الخفاقة اليدوية، شوية تكون أسهل من الخاشوقة. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. والله مشتاقة لكم هواية. هنا أنا هسه ضفت كاستين برغل، وضفت لهم كاستين مي حار نفس القياس. هسه راح أقلبهم بهذا الشكل، وراح أتركهم فس ساعة إلى أن أكمل شغلي، وأرجع عليها مرة ثانية على العجينة مالت البرغل. راح أتركها إلى أن تبرد. هنا أنا راح أثرم البصل. هذا البصل الأحمر هالمرة جبته، هذا يعني خاص بالكبة، حتى من لحم سوية اللحم ميموع يبقى محافظ على شكله. هنا همين دا أثرمهم ثرم ناعم. أكو بيهم يثرموها شوية خشنة، البصل يحبوا ويا اللحم. أنا لا راح أثرمها بهاي الطريقة. واحد حيرة شي يسوي، يعني شي يسوي يومية الروتين الغداء والعشاء والريوق. احنا اليوم صايمين، فحبيت أسوي هاي الكبة وأقل من عدها، بس نصهم قالوا لا ما نريدها يعني تقليها أو ما نريد تقلى. القسم الثاني طلبوها أسويها على سلق يعني. فأني ضفت لها بوتيته. من ضفت لها بوتيته إذا أسلقها راح تنمرد. فسويت اضطريت يعني قابل أسوي لهم عجينة لخ، اضطريت ايش أسوي أقليها للكبة. يعني فد هيجي قلية بسيطة على قولتي اللي يقول، بس مجرد تلزم نفسها حتى من أذبها بالمرقة أو بالشوربة مالت الكبة ما تنمرد. هنا سويت هذا حمست اللحم وضفت له هاي المتبلات، ضفت له فلفل أسود وبهارات مشكلة وكمون، وضفت هاي الماجي تضيف لها بالطعم للحشوة كلش طيب. طبعا ضفت الماجي ضفته ويا الجريش، وضفته ويا اللحم، وضفته على الشوربة أو السوب مالت الكبة. لازم شوية ها مرات يعني احنا ما نضل على فشي، لازم نطور نفسنا، ان نبدع، ان نرتب من نفسنا، يعني خلينا نبقى على شكل واحد. وهاي هنا أنا بعد ما اجيت تقريبا ساعة اجيت على العجين مالت الكبة. هنا ضفت لها خاشوقتين من النشا حتى تظل الواحد مني يقليها تظل مقرمشة يعني. واحب اقول لك فشي اخاف فد يوم يعني تسويها الكبه، بنات خاف تسوي الكبه وتصير لينا نقدر نتلافى يعني هذه الشكل مالتها. نضيف لها اذا عندش طحين تمن، تضيفين طحين التمن تتقوى يعني باعي تصير قوية يعني. أنا هسه هنا بعد ما أجت ويا البوتيتا صارت ناشف شكلها شقد حلو يعني ما تلزق وكل الزينة صارت. بعد ما هم تركتها وبردت يعني صارت عجينة كلش حلوة ومريحة. بس حبيت ألفها شلون هاي اللفة السورية اللي هيك تصير يصير لها منا يعني بوز على قولتي يقولوا منا بوز. حاولت شقد ألفها بس ما قدرت، ما عرفت لها. فرجعت قلت خلي ألفها على هاي طريقتي أحسن ما تروح تخرب الكبة من عندي. وأتمنى أتعلمها ذيك لف ذيك الكبة، يعني هاي اللي يلفوها إخواتنا السوريات شقد حلوة بإيدهم، يعني من قد ما هم متعلمين عليها عندهم كلش سهلة من يلفوها. أنا هاي طريقتي كلش أحبها وسهلة بإيدي، وأعرف يعني شلون ألفها، متعودة عليها. أي فقلت لك إذا صار يعني البرغل أو الجريش يصير عندك لين تقدرين تتلافيه بخاشوقتين أو ملعقتين طحين التمن.
فما يصير قابل نروح نذبها ونسلق من جديد، لا ما يصير. نضيف له التمة شوية طحين التمن حتى يتماسك. أو إذا باقي عندك جريش أو سميد، إذا ما موجود طحين التمن ضيفي له من هاي الأشياء، أو سميد أو جريش، حتى تلزم شوية تصير قوية. يعني أني صايرة عندي قبل يعني عاجنتها وصايرة عندي لينة كلش. فبوقتها أني سويت، كان عندي طحين التمن وضفت لها طحين التمن. جريش إذا سميد موجود همين عادي تقدرين تضيفي لها. هنا بعد ما لفيتها هسه هنا بديت أقلبيهم. قلت لكم أني سويتها يعني تقلى، وسويتها سلق هاي التقلى لأن أنا كنت كلش مشتهيتها. وبعد وياي هم نص من العائلة هم كانوا مشتهيها، والنص الباقي قالوا لا أريدها بالشوربة أو بالسوب. والله صارت يعني شكلها حلو وطعمها كلش طيب. وهذه الماجي اللي ضفته وياه ضاف لها الطعم كلش طيب. وهذه شكلها بعد ما قليتها شكل حلو، شكلها ذهبية وحلوة، لا يعني متماسكة. هنا طبعا هذا شكلها من الداخل، هي كلش حارة طبعا حتى شوتني. هذا شكلها من الداخل وصارت خفيفة وهشة وطيبة. هنا هذا القسم الباقي اللي قلت لكم، هاي هنا قليته شي خفيف بس مجرد يلزم نفسه. ليش؟ حتى من أضيفه للسوب أو للشوربة ما تنمرد الكوباية، تبقى محافظة على شكلها. هنا أنا عندي هذا لحم باقي من الحشو، فقلت أحسن ما يبقى خل أضيفه للشوربة أو للسوب. هنا بعد ما غليت ضفت الماجي، وراح أضيف لها كوب من الشعرية. الشعرية تضيف لها يعني في الطعم وشوية ثخن. بعد ما ضفت الشعرية تركتها تقريبا 10 دقائق إلى أن استوت الشعرية، صار بهذا الشكل. ومن ضفت لها هم يعني تقريبا خاشوقة نشا أو ملعقة نشا ويا الشعرية، صارت ثخينة. وضفت الماجي فصارت كلش طيبة وثخنها كلش حلو يعني. هسه هنا أنا بعد ما كملت المرقة أو عقدت، احنا مثل ما نقول عليها باللهجة العراقية عقدت، ضفت هسه الكبة. الكبة اللي بعد ما قليتها أو قليتها يعني قلية بسيطة مو هواية، حتى بس مجرد من أضيفها على الشوربة ما تنفل بهذه الشكل. إن شاء الله طريقتي اليوم تعجبكم، وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وأكون ممنونة منكم. ما أعرف شو المشاهدات مالتي كلش قليلة دا تصير، ما أعرف ليش. وهاي النتيجة النهائية للكبة السلق، صارت كلش طيبة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وأكون ممنونة من عندكم. ودمتم في أمان الله جميعا، ربي يحفظكم ويخليكم.